المشاهدين، اهلا وسهلا فيكم اليوم بطبق بطوش بيعقد جوانح الدجاج. في اطيب من ال chicken wings ولا اطيب من هيك، ان كان مع صلصه الباربيكيو، ان كان اكلناهم لوحدهم مقليين، ان كان شويناهم بالفرن، ولا اطيب من هيك من جوانح الدجاج. اليوم الشيف شادي رح يعملهم بوصفه اذا بربنا عليها على الجوجل بنلاقيها تحت اسم فريكاسيه. انا عم قطع البندوره الصغيرة، اما جوانح الدجاج موجودين بقلب المقلي من حوالي 6 7 دقائق، okay، عم حمرهم مع زيت الزيتون. ليكوا شو حلوين. رح بلش انا، واحد بصل مفروم كمان على جوانح الدجاج، اثنين من الجزر المكعبات الصغيرة، ثلاثة من الكرافس، okay، أربعة من الثوم. وبلشت الريحة عندي بالمطبخ تطلع. فطر طازة. طلعوا كيف؟ كمان بقلب الوصفة نفسها. ومنروح كمان على شيء اسمه البازيلا، وكمان عندي من البقدونس بقلب الوصفة. رح اتركهم هلا يتهبلوا مع بعضهم، بيكونوا كمان استويوا شوي صغير الجزرات والبازيلا والفطر هيك تتبل شوي، والجوانح كمان استويوا، بس هودي اكيد بدهم 4 دقايق. الشيف شادي بده يحط ومصر مع جوانح الدجاج القريدس. طلعوا كيف؟ هودي كمان القريدسات الحلوين، كمان القريدسة كمان بعد ما نظفناهم وشلنا كمان الكيس الاسود يلي بيكون بقلبهم بهالطريقة الحلوة هيك. وهلا بضيف من البندورة الصغيرة. الخلطة اللي رح اعملها كمان هلا هي الصلصة اللي رح نعملها، هي كمان غريبة شوي صغيرة بس خدوها مني انا. صفار بيض، لبن، لبن او الزبادي، لكن صفار البيض مع اللبن او الزبادي وعصير الليمون. 8 دقايق على القد بنضيفهم، لانه بيكون الريس بلش يستوي والجوانح بيكونوا استويوا، يعني كله بده يكون مستوي قبل اضافه صفار البيض، اللبن او الزبادي وعصير الليمون. القريتسات مستويين، الجوانح مستويين، كله استوى عنا، وصفار البيض مع اللبن مع عصير الحامض كمان جاهزين. 1 2 3. هون كمان انا عندي هالسنوبرات الحلوين اللي بيطوشوا، رح نزين فيهم كمان بعد شوي صغيرة. نبلش نضيف له واحد من الملح، اكيد اكثر شوي صغيرة من الملح. بدنا نضيف كمان من الفلفل كمان الاسود، رح اضيف شوي صغيرة انا من عندي من الكزبره، وشوي صغيرة يا شيف شادي. وين الكمون؟ هون الكمون، وهيدا الكمون. 1 2 3. ليكوا شو حلو كمان هون، ليكوا الجوانح شو حلوين. نحن بنبلش نحط عليهم، ها طلعوا كيف هالخليط كله سوا بهالطريقة الحلوة. وانا حطيت اذا بتشوفوا كمان هال الوعاء الحلو، هالكاب الحلوة، مشان نحط فيها كمان اكثر واكثر هالصلصه اللي انا عندي. ما تنسوا تزينوا طبق من هالنوع بالصنوبر المحمص.